تحلو حياتي بقرآني وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي وغدا وسامي قرآني. يا الله. هل تعلم أن هناك شيء اسمه التدارس القرآني، وهو مختلف تماماً عن التدبر؟ التدبر فردي، أما التدارس فهو جماعي. التدبر هو تأمل المعاني والمقاصد، أما التدارس فهو النقاش مع التفاعل. التدارس هو أحد مشاريع مؤسسة النبأ العظيم اللي سعدنا وتشرفنا بزيارتها في مكة المكرمة. مؤسسة النبأ العظيم هدفها الرئيس التدارس، وإن كان لها من مشاريع أخرى إلا أن هدفها الرئيس نشر ثقافة التدارس بمنهجية علمية خاصة تميزت بها المؤسسة، سميناها منهجية التاءات الخمس. ونقصد هنا بالتاءات الخمس التمهيد، التلاوة، التفسير، التدبر، ثم التزكية، الذي نقصد به التخلق. كيف نستطيع أن نقرأ القرآن الكريم ونتأمله ونتدبره، ثم ننتقل إلى الجانب السلوكي لهذه القراءة ولهذا التدبر. من أبرز ما يمكن أن يذكر في أهمية التدارس أن التدارس يثري العقل. التدارس ليس محاضرة يأتي الشيخ فيجلس فيلقي المعلومات التي لديه والبقية يستمعون. التدارس لا بد أن يكون تفاعلي. عندنا منهج خاص بالتدارس بدأناه بقصار المفصل من سورة الضحى إلى الناس مع سورة الفاتحة، ثم توسعنا فوصلنا الآن إلى المفصل كاملا من سورة قاف إلى سورة الناس، لفئتين من الناس، لعامة الناس وأسميناه بالمفصل للمبتدئين، حقيبة المفصل للمبتدئين، وأيضا لأهل الاختصاص من أصحاب الدراسات القرآنية وطلبة العلم. هذا أعمق من المبتدئين، أسميناه حقيبة المفصل للمتقدمين. مصدر هذه الفكرة وهي فكرة التدارس جاء من حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم. هذا المشروع ليس عبارة عن منهج وكتب فقط، بل هو عبارة عن دورات تدريبية تعلمنا كيف نتدارس القرآن الكريم سواء في المساجد أو المعاهد أو بين أفراد الأسرة. وما زالت هذه الدورات قائمة إلى اليوم، نقيمها كل أسبوع. يمكن لأي أحد من الإخوة والأخوات المشاهدين والمشاهدات أن ينضم إلى هذه الدورات من خلال الرجوع والعودة إلى موقع المؤسسة على جوجل، أو حتى قناة المؤسسة على التليجرام. عندنا قناة باسم مؤسسة النبأ العظيم. المشاريع الأخرى التي تخدم التدارس، عندنا برنامج تدارس الأسرة. تدارس الأسرة خاص بالأسر، يعني يمكن لأي أب أو أي أم أو أي أسرة يمكنه أن يتدارسوا قصار المفصل وهم في بيوتهم. يحضر معنا الدورة التدريبية كيف يقيم مجلس التدارس، ثم ينطلق فيتدارس مع أولاده ومع أسرته. عندنا المنهج موجود، يمكن أن يتم تحميله مجانا إلكترونيا ويتدارس المنهج مع أفراد أسرته. اشترك معنا في هذا البرنامج أكثر من 60 دولة بمشاركة أكثر من 20,000 أسرة. استطعنا أن نقيم أكثر من 70,000 مجلس تدارس. أتوجه بالشكر الجزيل وعظيم الامتنان لمؤسسة النبأ العظيم لنشر هدي القرآن الكريم على جميع مبادراتها القيمة. أشارككم في برنامج تدارس الأسرة في مؤسسة النبأ العظيم. بكل صراحة نقول أن البرنامج برنامج قيم جدا، يساعدنا مع أسرنا في تدارس كتابه الكريم، وبخاصة في تدارس الأسرة 1 و2، وننتظر منها إن شاء الله باقي الأجزاء إن شاء الله من هذه الورشات الإسلامية الأسرية المحببة إن شاء الله تعالى. استفدنا الحقيقة فائدة كبيرة من البرنامج، ونشكر كل الإخوان القائمين عليه. إحدى الأخوات أرسلت إلينا بعد أن أرسلنا لهم الاستبانة نسألهم عن مدى تأثير التدارس في بيئاتهم وفي أسرهم، فقالت: كانت جدتي
تعيش في حالة من الوحدة أو في عزلة ووحدة داخل البيت، لا تكلم أحدا إلا على النادر. فلما جاء مجلس التدارس، وكنا نقيم مجلس التدارس بجوارها، نجتمع أفراد الأسرة ونقيم هذا المجلس بجوارها، فلما كنا نتناقش ونتساءل ونسأل بعضنا بعضا في هذه الآيات، كانت تشاركنا ببعض ما لديها، فأخرجتها من عزلتها ووحدتها وأصبحت غير التي كانت عليه، فتغيرت نفسيتها وتغير تعاملها معنا بفضل هذا التدارس. جميل أن تجتمع الأسرة على مائدة القرآن كما تجتمع على مائدة الطعام. اشترك الآن في إحدى دورات التدارس وتعايش مع القرآن الكريم أنت ومن تحب. قد علا صدري بما للناس قال الله به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. كل شيء يبدأ من البيت بالتوجيه وينتهي مع القدوة بالتقليد. حافظ القرآن في رحلته مع القرآن يحتاج إلى قدوة حسنة يمشي على خطاه، فاجعل لنفسك مربي وقدوة كما كان لضيفنا اليوم مربي وقدوة. شيخنا الحبيب أبو محمد، بدايتك في حفظ القرآن تبارك الرحمن كانت عجيبة. أنا ما أقول أنت بديت مع محفظ يحفظك القرآن، أنت بديت مع مربي. والدك الله يطول في عمره اختار لك الشيخ عبد الجبار للتربية وللحفظ. حدثنا عنها. طبعا فكرة المربي شيخ هي فكرة قديمة من عهد الخلفاء، يعني لما كان الوالي يكون مشغول في الحروب وفي يعني الدعوة إلى الله، كان دائما يترك الأبناء مع مربي مو محفظ للقرآن. نعم. يعني المربي هذا كان يعني بشؤون الطالب في جوانب كثيرة بحياته. نعم. ومنها القرآن جانب أساسي، لكن أنا المربي كان في حياتي كان حتى تحصيلي العلمي كان يعتني فيه. الله وكان لدرجة أنه يحضر اجتماع أولياء الأمور مكان الوالد يعني. نعم. فلهذا هو الشيخ. الله الله أكبر. أخذت على عهد على نفسي هو وأخوانه أنهم يتربوا على القرآن، والحمد لله الله يسر لنا الشيخ جبار جزاه الله خير، وقام في واجبهم وظل معاهم فترة طويلة وهو يدرسهم القرآن ويحفظهم القرآن، وبفضل الله سبحانه وتعالى هو وأخوانه حفظوا القرآن كامل. وهذا ترك لي أثر كبير، يعني لدرجة أن لما وصلت إلى سن منتصف العمر كان حتى الدورات القتالية والألعاب يعني أنا أذكر كنت ألعب لعبة قتالية اسمها كيك بوكسينج، هو اللي وجهني على أساس ندري عنها هذه. لا لو ندري ما زعلناك ولا مرة. ها. طبعا كانت الحلقة مع الشيخ المربي الشيخ عبد الجبار كانت في البيت وفي المسجد، يعني كان في أجزاء منها تكون في البيت مع إخواني الثلاث، وأجزاء المراجعة تكون في المسجد. بكل صراحة عيسى عنده طموح حقيقة، وكان في الحفظ يعني مجد ومجتهد حقيقة يعني، وعنده بديهة الحفظ، سريع في الحفظ ما شاء الله. هو أخوه يوسف كذلك نفس الشيء، كانوا يسابقون على الحفظ. أنا أذكر بديت أول سورة في القرآن الكريم كانت سورة الصافات، حفظتها، كان الوالد مسوي مسابقة في البيت، وهذه كانت ترى الوالد هو كان أول معلم يعني، لكن أظن الوالد كان بسبب مشاغله فسبحان الله كان يعني من البركة في حياتنا أن الشيخ عبد الجبار ظهر المربي وتابع الجهد اللي الوالد أساساً بذر البذرة الأولى فيه يعني. لاحظ معاي، اختار لابنه مربي يحفظ القرآن، وحلقة قرآن تراجع له القرآن في المسجد، ويعمل مسابقة بين الأبناء كي يخلق بينهم جو تنافس في المنزل. هكذا يكون الحرص والاهتمام على الأبناء. لا شك القرآن معلم، ولله الحمد والمنة، يعني تربوا تربية لفضل الله سبحانه وتعالى، نحمد الله عليه سبحانه وتعالى. دائما أي تجربة إذا كان في سن صغير
الطفل يكون عنده طاقة لكن تحتاج توجيه. من الغريب انك تقول انك تقدر انت بالسن هذا توجه طاقتك. طبيعي ان انت تبي تلعب، تبي تستانس، تبي تطلع، لكن لازم في شخص ينظم حياتك. فكان دور الوالد الكريم. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. فالله سبحانه وتعالى فتح لك دائما بابين. انت تقول في انسان ممكن في الحياه او في حتى في يعني في تعامله مع الله سبحانه وتعالى افضل منك. فانت تقول يمكن هذا الشخص محظوظ، عنده وقت، عنده نعمه مو موجوده عندي، لكن الله سبحانه وتعالى اعطاك الخيار الثاني. صبر، اصبر، حاول انك انت يعني تكون تبذل اسباب اكثر. شيخنا الحبيب، ماجستير إدارة أعمال ومن بريطانيا، وأنت تبارك الرحمن حافظ القرآن وإمام، هل تؤيد هذا الشيء أن حافظ القرآن والإمام يختار تخصص آخر في مجالات أخرى دنيوية؟ شيخ، هذا أنا يعني من أهم الأشياء اللي ممكن يسويها حافظ القرآن أنه يحتك في المجتمع. نعم. فأنا كنت من لما كنت يعني وصلت مرحلة التحصيل العلمي الأكاديمي، اخترت الشيء اللي يجعلني أنا كحافظ القرآن قدوة زينة في المجتمع، مو فقط في المسجد. الشيخ عيسى العنزي صاحب صوت جميل وعذب تبارك الرحمن. هذا الصوت الجميل كان سبب في استمراره في الإمامة حتى في فترة دراسته في بريطانيا، فأصبح إماماً في مسجد الفلاح في برمنغهام طوال السنة. أما في رمضان كان ينتقل بين المساجد في أنحاء بريطانيا، مساجد لندن، برمنغهام ومانشستر. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. وأنا عملت خطبة في بريطانيا والشيخ عسى الله يحفظه ويبارك فيه ترجم هذه الخطبة كلها بإتقان. عسى الله يبارك فيه. أنت فعلا الحافظ المتقن العصامي. من الأشياء اللي أنا كنت صراحة جدا حزين عليها لما اتخذت قرار أني أكمل تعليمي، كان أن أنا ممكن أفقد يعني مكاني في المسجد، وأن أنا ممكن هذا الشيء يأثر على شخصيتي يعني. لكن سبحان الله، الله سبحانه وتعالى لا حكمة في كل شيء يعني. فلما رحت بريطانيا وصليت أول مرة في المسجد، وناس بسيطين جدا، لكن تأثرهم في القرآن جدا جدا يأثر فيك يعني. أنت كإنسان ما تعرف ممكن قيمة الشيء اللي داخلك، لكن لما تشوف إنسان مجرد أنت شخص عربي يقرأ القرآن بالنسبة له هذه نعمة. وما زال الشيخ يتعاده معاهم لين سبحان الله يسر أمور ثانية، وعيسى راح يعني مكان ثاني، والدكتور وليد رحمة الله عليه يعني هم قام بواجبه معاه. في هذا المكان في مسجد الدولة الكبير كانت بداية الرحلة. أنا ما أقول الرحلة القرآنية، كانت بداية الرحلة في حياتك كلها لما قررت أنك تقرأ على الشيخ الدكتور وليد العلي رحمه الله وتاخذ عنده السند. حدثنا عن هذه الأيام. شيخ، الرحلة مع الشيخ وليد رحمة الله عليه هي أسميها قصة البحث عن قدوة. نعم. الشيخ وليد كان يعني تدري المسجد الكبير منعزل تقريبا عن المناطق السكنية. صحيح. وكان يعطيك يوم واحد في الأسبوع. يوم يعني واحد بس. يوم واحد، يوم الأربعاء ساعة واحدة بس. نعم. وأنت ويعني وشطارتك أنك تكمل معه. فلما أنت تقول تبي تختم القرآن على شيخ
ويعطيك ساعة واحدة في الأسبوع كان صعب. نعم. لكن شخصية الشيخ دكتور وليد رحمة الله عليه كانت شخصية قدوة، فأنت تبحث عن المعلم مالك يكون بالطريقة هذه. صحيح صحيح. في سنة من السنين كان في رمضان قال لي أنا أقعد في المسجد من الظهر إلى بعد التراويح. صحيح صحيح. فإذا أنت إلى العشر الأواخر. إلى العشر نعم. الأواخر، إلى أن يذهب المدينة. نعم. في العشر الأواخر يعني. فقال لي إذا أنت تبي يعني تحصل على يعني كمية أكبر من المقرر. نعم. تقدر إنك تقعد معي وبحظك يعني. نعم. ممكن يوم أسمع لك، يمكن يوم ما أسمع لك. نعم. فقعدت معاه إلى أن أنهيت القرآن. تبارك الله في ال20 يوم هذا. في ال20 يوم. الله أكبر. الشيخ وليد العلي رحمه الله كان مدرسة. كثير منكم لا يعرف كم كان مميز هذا الرجل. كان بارا بوالديه، محب لأهل القرآن، لا يتحدث عن أحد بسوء، لا ينشغل بأمور الدنيا، دائما تجده مبتسم. كان رجلا بأمة. ودنا نعرف دائما احنا في مسجد الدولة الكبير لحظة الختمة في السند، شنو كانت أجواءها في أي يوم، في أي لحظة؟ شنو كان شعورك وأنت مع الشيخ وشعور الشيخ الله يرحمه نفسه؟ طبعا الشيخ وليد المتميز في الإسناد اللي يعطيه الشيخ وليد، طبعا اللي ما يعرف الإسناد هو أن اسمك يكون متصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فكان العادة أن أنت تختم القرآن على شيخك ويعطيك الإسناد. نعم. فأنا لما ختمت القرآن في رمضان حسيت إنه خلاص يعني، فرحت للشيخ قلت له شيخ متى تعطيني الإسناد؟ نعم. قال لا تو الناس يعني. مع إنك خلصت القرآن. مع إني خلصت القرآن. نعم. فقال لي لا يا عيسى لازم تحفظ متن تحفة الأطفال، يتأكد إنك ملم في التجويد يعني. نعم. ومتن الجزرية. الله أكبر. ويشرح لك إياها كل حرف فيها بينك وبينها. بعدين يشرح لك كتاب آداب حملة القرآن. الله أكبر. يتأكد انك انت يعني الشيخ دكتور البدر. نعم. اي مؤهل انك انت يعني تمثل القرآن وتعرف ما هي القيمة اللي الله سبحانه وتعالى اسبغها عليك بحفظك للقرآن. وبعد ذلك اذكر لما ختمنا الختمة الأخيرة يعني خذاني للغرفة الصغيرة وكان قاعد على القنفة وانا كنت قاعد على الأرض. نعم. يعني قلت له أنا يعني أبي أختم وأنا أكون قاعد على الأرض يعني لأن. نعم. أنت الشيخ من باب التواضع. نعم. ففاجأني أنه هو جلس على الأرض يعني معايا. وختمنا وكان يعني دمعت عينه في ذيك اللحظة. خير الكلام أحياني كل اهتمامي أغلى مرامي سر التزامي قرآني. كأني أذكره لما كنت يعني أستعيد شريط حياتي مع الشيخ وليد كأنما كان مستعجل لأمر ما. نعم. يعني كأنه مودع يعني كان يعني يسرع في الانتهاء من الأسانيد في التعليم. كان خبر استشهاد الشيخ وليد العلي فاجعة للجميع بكل ما تحمل الكلمة من معنى. كان في رحلة دعوية في إحدى الدول الأفريقية، وفي فترة راحته كان في المطعم، ودخل المطعم إرهابي فأطلق رصاص عشوائي فأصاب الشيخ وليد العلي وأصاب رفيقه الشيخ فهد الحسيني، فاختارهم الله سبحانه وتعالى شهداء نحسبهم والله حسيبهم. استشهد الشيخان الكويتيان وليد العلي وفهد الحسيني في هجوم إرهابي على أحد المطاعم ببوركينا فاسو. راح ضحيته 18 شخصا من جنسيات مختلفة، حيث كانا في دورة شرعية للأئمة والدعاة هناك. أن لا إله إلا الله وأشهد وليد السجايا لم يزن بريبة علي فلم يدركه بالمجد كوكب. لقد عاش محمودا ومات محمدا. والله إلى الحين أنا مو مصدق الخبر، والصدق أن أنا كنت أقول يعني كطالب مع الشيخ وليد كنت دائما أنافس فهد. نعم.
فقلت هذه سبقني فيها فهد، يعني هذا الشيء سبقني في فهد، وكنت أتمنى أني لو كنت في مكان فهد. الله يغفر له ويرحمه. اللهم آمين. ودائما نقول ان احنا سعيدين ان احنا نتكلم عن شخص اثر فينا كلنا يا ابو محمد، وكان قدوه لنا في كل شيء، في حرصنا، في اهتمامنا في وقتنا، في تعليمنا للناس، في نشر القرآن. اسال الله سبحانه وتعالى ان يجمعنا معه في مكان احسن من هذا المكان. اللهم آمين. السلام عليكم. هذا يبقى إهداء بسيط ولكن قيم. هو كيس مصحف القراءات العشر. هذا وسامي وبرهاني، خير الكلام أحياني، كل اهتمامي أغلى مرامي، سر التزامي قرآني. يا الله اجعل طريق سعادتي إيماني، يا الله أسعد به قلبي ينر وجداني، يا الله آنس بقربك وحدتي وجناني